ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ شركه تكنو بتتحفنا كل شويه بتليفون شكل. تليفون النهارده اللي معانا تكنو كومن 19 برو او 19 برو. تليفون جاي بمواصفات فوق الوصف رائعه جدا جدا، وفي نفس الوقت سعر في متناول اي حد. خليكم معانا عشان هنتابع مع بعضينا وهنراجع التليفون اللي معانا النهارده تكنو كومن 19 برو. خليكم معانا. أعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر تكنولوجيا ومعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. شركه تكنو زي ما احنا عارفين كل شويه بتظهر ليها تليفون وبتثبت قوتها في السوق العالمي والسوق المحلي عندنا، لولا ان السوق المحلي عندنا انا مش عارف ليه هو ضعيف شويه بالنسبه للتليفون ده، ولكن يبقى التليفون ده على المستوى العالمي او على المستوى المحلي عندهم هناك تليفون قوي من العيار التقيل، خصوصا انه بيدي دايما اسعار مقابل قيمه، وقيمه رائعه وجباره جدا. وكنت استعرضت قبل كده في الحلقات او القناه بتاعتنا دي تليفونات كتيره من شركه تكنو، وفعلا كانت رائعه جدا ولقت استحسان كبير جدا من جمهور، وجمهور عريض كتير. وهسيب لكم ان شاء الله باذن الله في اخر الفيديو الاشارات او الكاردز بتاعتها في اخر الفيديو اللي حابب يتفرج على الحلقات ديت. النهارده التليفون اللي معانا النهارده هو تكنو كومن 19 برو. تليفون فعلا جاي من العيار التقيل جدا، وده هيبقى 4G مش 5G عشان في واحد تاني بيفرق عنه ال 5G. التليفون اللي معانا النهارده قوي، سعر مقابل فعلا قيمه رائعه، ونازل بمواصفات تعجب شريحه عريضه جدا من الجمهور المحب للتكنولوجيا وللتليفونات المحموله. خصوصا ان لما كمان تعرف سعره ان شاء الله في اخر الحلقه هتفاجئ بالسعر الرائع بتاع التليفون دوت. يلا بينا نستعرض التليفون اللي معانا النهارده، ولكن قبل ما نستعرضه مش هنسى اوصيكم زي كل مره ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهرد عليكم على طول. صندوق الوصف او الديسكريبشن اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينكات من شركه جوميا وشركه امازون. خشوا خدوا فكره عن المعدات اللي موجوده، ولو عجبتكم اشتروها دعما للقناه. يلا بينا نبتدي نراجع مع بعضينا التليفون اللي معانا النهارده من شركه تكنو كومن 19 برو. يلا بينا. التليفون أعلن عنه في 15/6/2022، وابتدى يطرح للبيع في 13/7/2022. أبعاد التليفون دوت 166.8 في 74.6 في 8.6 ملم. وزن التليفون المقدر 207 جرام. التليفون دوت بياخد شريحتين اتصال، وللأسف ما بيدعمش معايير المقاومة للغبار والمياه. التليفون ده هينزل بشاشة رائعة ولكن مش اموليد، ولكن اي بي اس ال سي دي، لكن الريفريش ريت بتاعه او معدل التحديث 120 هرتز، وده حاجة حلوة جدا في الفئة السعرية اللي احنا هنقولها في اخر الفيديو. نيجي بالنسبة للنتس، بيوصل حوالي تقريبا ل 850 نتس، ومساحة الشاشة بتوصل ل 6.8 انش في قوة استحواذ 88.2%. ريزولوشن الشاشة 1080 في 2460 بكسل بقوة 395، ومطعم بطبقة من الحماية كورنينج جوريلا جلاس من النوع أو الفيرجن الثالث. الفريم بتاعه هيبقى من البلاستيك والظهر من البلاستيك. نيجي بالنسبه للبلاتفورم او السيستم اللي هينزل بيه، فهو هيبقى اندرويد 12، وهينزل بالواجهه اللي هي الاتش اي او اس 8.6. البروسيسور اللي هينزل بيه هيبقى من شركه ميديا تك، وهيبقى اللي هو الهيلو جي 96. المعتمديه بتاعته 12 نانومتر. زي ما احنا عارفين ان البروسيسور دوت اوكتا كور او ثماني النواه. النواتين الأعلى أو الأقوياء أو الرئيسيين بقوة 2.05 جيجا هرتز كورتكس A76، وده المسمى بتاعها. أما الست أنواع الموفرة للطاقة فهتبقى بقوة 2.0 جيجا هرتز كورتكس A55، ده المسمى بتاعها. نيجي بالنسبة للجي بي يو أو وحدة الرسوميات، فهتبقى من النوع المالي الجي 57 MC2. التليفون دوت حتى الآن اللي معلن لينا ان هو هياخد كروت ميموري لغايه 512 جيجا بايت. نازل منه الذاكره 128 جيجا بايت و256 جيجا بايت من النوع اليو اف اس 2.2.
اما بالنسبه للرامات فهي الرامات واحده في الفئتين، هي 8 جيجا بايت رام، وده حسب طبعا اختيار حضراتكم عند الشراء. الكاميرات اللي هنستعرضها مع بعضينا وهي وحده القوه بتاعه التليفون ده واللي بيرتكزوا عليه في الماركتنج او التسويق، هم 3 كاميرات. الكاميرا الرئيسيه 64 ميجا بايت، فتحة عدسة 1.6 رائعة جدا، ودي عريضة وبتدعم البي دي اي اف والليزر اوتو فوكس، وده حاجة برضو مهمة جدا ورائعة في التليفون لازم نذكرها، وبتدعم الاو اي اس والاوبتيكال زوم اظن 3 اكس. نيجي بالنسبة للكاميرا التانية وهي قوية برضو التليفوتو، ودي 50 ميجا بكسل، فتحة عدسة 2.0، ودي بتدعم البي دي اف اوبتيكال زوم 2 اكس زوم. نيجي لكاميرا العزل او الدبث فهي 2 ميجا بكسل، فتحة عدسة 2.4. التليفون ده فيه 4 LED فلاش، كواد LED فلاش، بدعم تصوير البانوراما والاتش دي ار، وده بيدي اضاءة قوية جدا اثناء التصوير. وزي ما انا قلت لكم في الاول ان فعلا نقطة الارتكاز القوية اللي بيتاجروا بيها او اللي بيسوقوا بيها هي فعلا الكاميرات بتاعت التليفون ده. الفيديو بيصور لغايه 1080 بفريمات 30 فريم بير سكند، وبيدعم الاتش دي ار، ودي ممكن تكون حاجه مش لطيفه انه ما بيدعمش ال 4K او الاعلى منه. نيجي بالنسبه للكاميرا السيلفي فهي في المنتصف في الاعلى، وهي بقوه 32 ميجا بكسل، فتحه عدسه 2.4، ودي عريضه بتدعم تصوير الاتش دي ار والبانوراما. واما بالنسبه للفيديو فبتدعم لغايه تصوير 1080 بكسل بفريمات 30 فريم بير سكند. اللاود سبيكر موجود ولكن مونو مش ستيريو، وبيدعم تركيب الجاك ال 3.5. نيجي بالنسبه لوحدات الكوميونيكيشن وعلى اخر حد علمي، بالنسبه للواي فاي هو جايب اخر حاجه البلوتوث بفيرجن 5.1، الجي بي اس دول باند وده موجود، الان اف سي موجود، والمفاجاه ان الاف ام راديو موجود، واليو اس بي من نوع التايب سي ال 2.0. نيجي بالنسبه للسنسورز، الفينجر برينت او البصمه هتبقى جانبيه للتليفون، والسنسورز الموجوده في بقيه التليفونات هتلاقوها موجوده في التليفون دوت. نيجي بالنسبه للبطاريه فالبطاريه 5000 ملي امبير، كبيره وقويه، والشركه بتقول لك ان بتستحمل فعلا معاك تفضل مقومه التليفون لمده يومين كاملين بدون شحن. معاه فاست شارجنج او شاحن سريع 33 واط، بيشحن 100% تقريبا في 65 دقيقه. الالوان اللي موجوده في التليفون دوت الازرق والبلاك او الايكو بلاك زي ما احنا شايفين في الصور او شفناها في الفيديوهات اللي انا عرضتها لكم على الشاشه. التليفون دوت السعر المفاجاه بتاعته 200 يورو، وانا هحسب لكم ال 200 يورو دول على 20 بسعر التصوير الفيديو دلوقتي، مش ب 18 زي ما هو موجود حاليا. التليفون ده يا جماعه هيعمل 4000 جنيه بالمواصفات ديت، ومفيش السعر ده في اي تليفون موجود دلوقتي، لدرجه ان انفينكس نفسها ما بتبيعش دلوقتي بالسعر ده. انتم متخيلين الوضع؟ فالتليفونات ديت او شركه تكنو نفسها لو دخلت السوق المصري، السوق المصري هيبقى كسبان جدا جدا، ولازم عندي الناس تهتم او الشركات تهتم بدخول المنتج دوت، ودي حاجه قويه جدا بالنسبه للسوق المصري وللمستهلكين، وهيرضي كمان المستهلكين وهتحقق مبيعات كبيره جدا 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 يعني. حتى الآن مفيش أي معلومات عن إن التليفون ده إمتى هينزل مصر، ولكن إن شاء الله بإذن الله لو إن شاء الله وصلت لنا أي معلومة هقولها أو أنشرها في القناة. لغاية هنا وصلنا لنهاية الحلقة، يا رب أكون أفدتكم بالمعلومات البسيطة ديت اللي تخليكم تقدروا تاخدوا قرار في شراء التليفون ده. مش هنسى زي كل مرة أوصي حضراتكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد على حضراتكم على طول. صندوق الوصف اسفل الفيديو في لينكات من شركه جوميا وامازون، خشوا خدوا فكره عن المعدات واشتروها دعما للقناه. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، واسفين للاطاله، وسلام عليكم.